أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تدعوا مع الله إلها آخر لا إله إلا هو لا كل شيء هالك إلا وجهه لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. ولا تدعوا مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. ولا تدعوا مع الله إلها آخر لا إله إلا هو لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. ولا تدعوا مع الله إلها آخر
لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون له الحكم وإليه ترجعون. صدق الله